واحد خبير زوين. كاين واحد التقرير من مركز تفكير امريكي. شنو قالوا فيه؟ قالوا اسيادي في العهده الثانية ديال دونالد ترامب كاينه فرصة كبيرة باش يسالي هذا النزاع حول الصحراء المغربيه. خصوصا انه في 2025 غتكون الذكرى 50 للمسيره الخضراء المظفره. 510 50 لاصقه. وفي عهد ترامب جاو فاس وقال لهم بان الصحراء مغربيه. هو ترامب اعترف بها قبل ما يجي بايدن، وبايدن باش جا قال والو، ما بدل حتى شي حاجه، بقات الخريطة مكموله عندهم وما حلش فمو. ان شاء الله خير. ثم قال ماذا؟ يعني الى سالينا القضية في شهر 11، 6 نوفمبر ان شاء الله الرحمن الرحيم، يعني اشقاؤنا خوتنا في كاس افريقيا غادي يجيو نديوهم العيون نلعبوا. جبال ليكم يا خو، انا ديما كنخلي لكم الراحة.